تأسيسها كانت بغداد سيدة العالم والحضارات، ثاني أكبر مدينة عربية، تحتل في التاريخ مكانة وفي القلوب شريانا لا يتوقف من نبض الحب. يكثر الحديث عن بغداد، فهي مهد الإنسانية ومدينة السلام، لقب لطالما التصق بالبغداديين وأهل العراق حين يسكنه أهل الطب والأدب والهندسة. بغداد بيت الأدباء والمفكرين، بغداد بيت الشعراء والمطربين. عاشت فيها سليمة مراد الملقبة بسليمة باشا، مطربة العراق الأولى، صاحبة الأغنية الشهيرة بغداد ناظم الغزالي، بغداد كاظم الساهر، بغداد النجوم والكواكب المضيئة بالحب والجمال، بغداد دجلة ينادي الفرات. بغداد عاصمة الرشيد ومدينة السلام، وهي اليوم عاصمة العراق وكبرى مدنه، رابعة أكثر العواصم الإسلامية سكاناً، غزاها المغول والصفويون والإنجليز والأمريكيون لأنها كنز لا يتكرر على وجه المعمورة. جرحوك كثيراً لكنك صامدة في وجه الحزن. بغداد لا تتألمي، بغداد لا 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 تتألمي، بغداد أنت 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 في دمي. بغداد شارع الرشيد، شارع المتنبي، سوق الشورجة، بغداد الكاهي والجيمر، بغداد الدولمة والباتشا والسمك المسقوف. بين الشفتين تعويذة تحمي قلوب محبيها، بين العينين خرزة زرقاء مجيدة، بين الضلعين صلاة أم سجدت شاكرة وقامت قصيدة. بغداد يا ليل، بغداد يا عين، يا حبة قلب، يا عروس الزين. تتبغدد حقك عيني، هي بغداد مضرب الأمثال بالمكانة والقيم، وآني يطلع لي أتبغدد لأن آني عراقي وعاصمتي بغداد.